انا عمري ما مش رح اصور ومش رح افرجي ولا شيء. طيب بدون ما احكي في ولا شيء، خلص في قضاء في القانون، مش رح احكي خلص. لكن انا الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي اني قبل ما بعمل شيء بتذكر اهلي، بتذكر خواتي، بتذكر امي وابويا. عمركم شفتوا بلال اخويا طلع story وحكى على ميكس؟ عمركم شفتوا بلال اخويا طلع وحكى على ميكس؟ عمركم شفتوا داعم الي يجي ينام عندي في يجي داعمه عندي تيجي تنام عندنا في البيت، داعمه تطلع تحكي على ميكس؟ ما هو اسرار بيتي ما طلعتهاش انا. يطلع يوم من الايام داعم دعمنا باربع اسود، دنا عليهم، افتح بث والله لما ردهم، افتح بث قسما بالله لا ردهم. اندليت على اربع اسود ذني عايرني بيهم حياتي كامله. ناس.